بسم الله الرحمن الرحيم. محبي اللغة الإنجليزية في كل مكان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم موعدنا مع الوحدة 50 من كتاب مكملا English Grammar. فلنبدأ. يبقى يونت 50 Comparatives and Superlatives. طبعا ده بارت 2، يبقى نكمل الجزء الثاني الخاص بالمقارنات، بمقارنة الصفات اللي هي بين اتنين وبين أكتر من اتنين. طبعا قلنا comparatives اللي هي المقارنة بين اتنين، superlatives اللي هي المقارنة بين أكتر من اتنين. فنشوف معا. قال form تكوين A is bigger, faster, more expensive than B. يبقى هنا بيقارن ما بين A و B، فقال لي A أكبر أو أسرع أو أكثر غلاء من B. طبعا هنا bigger صفة قصيرة المقطع منتهية بحرف ساكن وما قبله متحرك، ضاعف الحرف الأخير اللي هو الجي فبقت bigger. faster fast صفة عادية حط لها ER. expensive صفة طويلة المقطع بين اتنين، جاب قبلها more وبعدها than. فقال لي هنا Everest is higher than KG. Everest is higher than K2. يبقى لي إيفرست أعلى من K2، ده اسم جبل. Norway is further north than Denmark. طبعا نرويج يعني النرويج is further north اللي هي أبعد في الشمال than Denmark من الدنمارك. Physics is more difficult than history. الفيزياء أكثر صعوبة من التاريخ. Bikes are more ecological than cars. الدراجات بتحافظ على البيئة أكثر من السيارات. يبقى هنا higher than صفة قصيرة المقطع بين اتنين حطينا لها ER وبعدها than. further قلنا دي شاذة من far أبعد من. further north than. عندي more difficult than صفة طويلة المقطع جبنا لها more وبعدها than. ecological برضو صفة طويلة المقطع جبنا لها more وبقى قبلها more وبعدها than. قال لي هنا صيغة تانية للمقارنة، قال لي B is not so أو as big أو fast أو expensive as A. هنا بجيب اللي هي as صفة as، فطبعا ومن فيها فممكن أخلي as زي ما هي أو أغيرها تبقى so. يبقى as صفة as اللي هي للتساوي as صفة as، فطبعا عشان أنفيها إما as التانية بتفضل زي ما هي، أما as الأولانية ممكن أسيبها زي ما هي أو أخليها so. يعني أقول B isn't so big as A، أو أشيل أو أستبدل so بخليها as، أقول B is not as big as A. يعني طريقتين نقولهم تاني. B is not نجيب as الأول، يبقى B is not as big as A. يبقى احنا هنا نفينا as صفة as بنط وخلينا as زي ما هي، أو ممكن أشيل as الأولانية واستبدلها بso فأقول B is not so big as A. يبقى نشوف الأمثلة توضح لنا أكتر. يبقى أنا عندي as صفة as دي للتساوي، عشان أنفيها طبعا هحط نوت في الأول، فممكن أحط نوت وأسيبها زي ما هي أقول as صفة as زي ما هي، أو إن أنا أجي عند as الأولانية واستبدلها بso. نشوف الكلام ده. الكيتو isn't as high as Everest. يبقى هو نفع الكيتو ليس عالي مثل إيفرست، يبقى ساب as زي ما هي جاب as صفة as. مثال آخر الدنمارك isn't as far north as Norway. يبقى الدنمارك ليست بعيدة في الشمال زي النرويج. History isn't as difficult as physics. التاريخ ليس صعب مثل الفيزياء. Cars aren't as ecological as bikes. فالسيارات ليست محافظة للبيئة مثل الدراجات. فهنا طبعا جاب as. قلنا كان ممكن في كل الأمثلة دي كلها اللي فيها as يشيلها ويحط مكانها so في النفي، أما طبعا في الإثبات بتبقى as صفة as. الاستخدام we can compare two things which are equal with. ممكن نقارن شيئين أو بين شيئين واللي هما متساويين.
يبقى we can compare two things which are equal with. ممكن أن نقارن بين شيئين واللي هما متساويين باستخدام الصفة as. بجيب الصفة as للتساوي. we can add just for emphasis. ممكن نحط كلمة just كتأكيد، يبقى for emphasis، يبقى emphasis هي تأكيد. اداني مثال قال for me، بالنسبة لي for me chemistry is just as difficult as physics. الكيمياء صعبة تماما مثل الفيزياء. أو أقول so is just as good at basketball as Nicky. يبقى so جيد تماما في لعب كرة السلة مثل نيكي. يمكن أقولها as good as أو أقولها as difficult as، وقلت ممكن أحط just فقط for emphasis اللي هو التأكيد. فطبعا ممكن أحطها وممكن أشيلها. قال لي بقى we can use not so أو as. قلنا طبعا في النفي إما أبقي على as كما هي أو استبدلها بso. يبقى we can use not so أو not as adjective plus as to compare things instead of the comparative form of the adjective with than. بدل ما أجيب طبعا هنا الأولانية الصفة as دي في التساوي. طبعا لو حاجة بقى مثلا زادت عن التانية، فبدل ما أجيب المقارنة بين اتنين اللي هي فيها الصفة وبعدين than، لأن أجيبها comparative اللي هي طبعا صفة قصيرة المقطع تبقى BR زي taller، أو طولة المقطع أجيبها more مثلا beautiful than اللي هي comparative اللي هي بين اتنين وبعدين than. فأنا بدل ما أجيب الصيغة دي يعني لا أجيب الصيغة بتاعت الصفة as وأنفيها. لكن في النفي ممكن أبقى على as الأولانية وممكن أحولها لصو. قال لي هنا بقى big differences and small differences. اختلافات الكبيرة والاختلافات الصغيرة نشوف هنعمل فيها ايه. يبقى big differences and small differences. you can use much، ممكن نستخدم much اللي هي كثير، a lot كثير، a bit جزء ما، and a little قليل with the comparative form of the adjective مع المقارنة بين أكتر مع المقارنة بين اتنين to show how big لكي تظهر how big the difference are. يبقى عشان تبين مقدار كبر هذا الاختلاف. يبقى how much the أو how big the difference are. you can use not quite و almost و nearly and not nearly with الصفة as. يبقى في تعبيرات أجيبها مع المقارنة اللي هي بين اتنين، وتعبيرات أجيبها مع الصفة as. نشوف مع بعض بالتوضيح. يبقى هنا you can use much، ممكن انك تستخدم much، a lot، a bit and a little with the comparative form of the adjective. يبقى الصفات اللي هي much و a lot و a bit و a little دي اجيبها في المقارنة بين اتنين عشان ابين how big the differences are، عشان ابين ما هو حجم الاختلافات دي سواء كان كبير او صغير. ممكن استخدم you can use not quite و almost و nearly و not nearly with الصفة as. لو اجيب بقى الصفة as اجيب تعبيرات زي not quite و almost و nearly و not nearly. طبعا نشوف الامثلة توضح لنا. قال لي small differences اختلافات بسيطة. قال لي هنا اجيب a little و a bit و slightly. هنا في في comparative اللي هي المقارنة بين اتنين. قال لي A costs 8 pound and 50 pounds أو 8.5 pounds and B costs 9 pounds. يبقى A بيكلف 8 جنيه ونص، B بيكلف 9 جنيه فقط. طبعا الغلاء بينهم بسيط أو السعر بينهم بسيط. فقال لي B is a little more expensive than A. يبقى B is a little more expensive than A. هو أكثر غلاء منه a little حاجة بسيطة، لأن الفرق نص جنيه، ده ب8 ونص ده ب9، فجبنا a little. يبقى دي في المقارنة بين اتنين. ده قال لي هنا ممكن استخدم a bit اللي هي برضه جزء صغير. قال لي James is a bit older than me، أكبر مني كده حاجة بسيطة.
يبقى James is a bit older than me. عندي برضو slightly بدرجة طفيفة. قال لي the exam was slightly more difficult than I expected. كان أصعب حاجة خفيفة عما كنت أتوقع. يبقى المقارنة بين اتنين للحاجات الاختلافات البسيطة أجيب a little a bit slightly. ده بالمقارنة اللي هي بقى الصفة as. نشوف قال لنا جاب not quite و almost و nearly. not quite و almost و nearly. بقى نحفظ مع بعض. يبقى اللي هي المقارنة بين اتنين بنجيب معاها للاختلافات البسيطة a little و a bit و slightly. الاختلافات البسيطة في المقارنة اللي هي بقى الصفة as أجيب معاها not quite و almost و nearly. نشوف الأمثلة. قال لي هنا A costs 8.5 pounds بتكلف 8 جنيه ونص and B costs 9 pounds و B بتتكلف 9 جنيه نفس المثال اللي فوق. فقال A isn't quite as expensive as B. يبقى هنا A isn't quite as expensive ليست غالية تماما زي B. يبقى الاختلاف بسيط. أو يجيب almost تقريبا. قال لي A is almost as expensive as B. يبقى قال لي A تقريبا غالي زي B. أو قال nearly. قال I am nearly as old as James. أنا تقريبا في نفس السن بتاع جيمس. يبقى الاختلافات البسيطة تاني a little و a bit و slightly ده مع comparative اللي هي المقارنة بين اتنين. و not quite و almost و nearly ده مع اللي هي المقارنة باستخدام الصفة as. نشوف بقى ال big differences الاختلافات الكبيرة. نشوفها الأول مع comparative اللي هي المقارنة بين اتنين. اللي ممكن استخدم a lot much و far. يبقى اجيب a lot و much و far دولت للمقارنة اللي هي بين اتنين. زي قال لي مكسيكو سيتي مدينة المكسيك اللي عاصمة المكسيك is a lot bigger than Rome أكبر بكتير من روما. يبقى a lot bigger هنا اختلافات كبيرة. جبت هي أصلها is bigger than حطيت قدامها a lot. أو أقول a Ferrari is much more expensive than a Ford. طبعا دي أنواع عربيات. قال لي الفراري ده أكثر غلاء بكتير من العربية الفورد. يبقى جبت much more expensive than. يبقى هي أصلها a Ferrari is more expensive than. حطيت much عشان نأكد المعنى وأقول إن في اختلاف كبير بينهم. يبقى أو استخدم far. قال لنا a DVD is far better than a video for watching films. يبقى لي DVD أفضل بكثير أو ببعيد من أنت تشاهد من الفيديو للفيديو لو أنت هتشاهد الأفلام. يبقى DVD هيكون أفضل بكثير من الفيديو لمشاهدة الأفلام. يبقى للحاجات الاختلافات الكبيرة في المقارنة بين اتنين اللي هي comparatives استخدم a lot استخدم much استخدم far. ده بالاختلافات الكبيرة مع الصفة as قال لي أجيب not nearly ليس تقريبا. نشوف الأمثلة. قال روم isn't nearly as big as Mexico City. يبقى روم ليست تقريبا كبيرة زي مدينة المكسيك. أو فورد isn't nearly as expensive as Ferrari. يبقى فورد ليست تقريبا غالية زي الفراري. و a video isn't nearly as good as a DVD for watching films لمشاهدة الأفلام. يبقى نقول كده باختصار اختلافات البسيطة في الكومباراتيف اللي هي المقارنة بين اتنين بجيب a little و a bit و slightly. في المقارنات الكبيرة في الكومباراتيف اللي هي المقارنة بين اتنين بجيب a lot و much و far. أما المقارنة بالصفة as الاختلافات البسيطة أجيب not quite almost nearly. الاختلافات الكبيرة باجي عندي nearly وانفيها تبقى not nearly. قال لي بعد كده with superlatives يبقى form اللي هي المقارنة بين أكتر من اتنين. قال لي بصيغة المقارنة لأكتر من اتنين with superlative forms of the adjective you can use second, third, etc. ممكن تستخدم تعبيرات زي الثاني والثالث إلى آخره. قال لنا مكسيكو سيتي is the second largest city in the world. هي ثاني أكبر مدينة في العالم.
Germany is the third most developed country in the world. قال لي ألمانيا هي ثالث أكثر دولة تحضرا أو تقدما في العالم. يبقى نستخدم second و third قبل مقارنة الصفات من الدرجة الثالثة اللي هي superlative. You can use by far to emphasize superlatives. قال لي ممكن استخدم كلمة by far عشان نأكد المقارنة من الدرجة الثالثة. يبقى you can use by far to emphasize superlatives. قال لي هنا جون is by far the best in the class. يبقى by far على الإطلاق. يبقى جون على الإطلاق أفضل أو الأفضل في الفصل. China is by far the most populated country in the world. يبقى الصين على الإطلاق هي الدولة الأكثر سكانا في العالم. You can also use less not than and the list to show differences. ممكن استخدم less اللي هي والصفة than أقل من أو the list اللي هي الأقل to show differences عشان أبين الاختلافات. طبعا بدل ما أقولها more والصفة than بجيب العكس أنه more عكس less بقولها less صفة than. وبدل ما أقولها the most اللي هي الأكثر أجيب عكسها اللي هي the least الأقل. ممكن أعكس الجمل. قال لي هنا أمثلة life in the past الحياة في الماضي was less comfortable than it's now بتكون أقل راحة منها الآن. طبعا لو أقولها بناو أقول now is more comfortable. يبقى life now is more comfortable than life in the past. يبقى بعكسهم أجيب more comfortable than عكسها less comfortable than. نفس الكلام مع list. قال لي جاك is the least hard working boy in the class. يبقى قال لي جاك هو الطالب الأقل أو لا أقل أو الذي يعمل بجهد أقل في الفصل. يبقى the least hard working. طبعا اللي هو بيشتغل بقى أكتر واحد فيهم أو الأكثر اجتهادا فيهم أقولها the most hard working. يبقى عندي the least عكس the most و less عكس more وبعد كده الصفات بتمشي والمعنى عادي. And we can compare adverbs in a similar way to adjectives. قال ممكن نقارن الصفات أو الظروف بطريقة مشابهة للصفات. زي ما أنا قارنت الصفات ممكن أقارن برضو الظروف بنفس الطريقة وبنفس التعبيرات. And I left school earlier than you. أنا غادرت المدرسة مبكرا عنك. يعني إن early ظرف. I left school early دي ظرف. فلما جيت أقارنها بين اتنين قلت earlier than you حطيت er وطبعا صفة منتهية بواي فشلت الواي وحطيت ier. يبقى I left school earlier than you. You didn't leave school as early as I did. أو أجيبها برضو بأس صفة as كظرف. قال أنا لم أغادر أنت لم تغادر المدرسة مبكرا كما فعلت. طبعا بتساوي الجملة اللي قبلها. أو أقول Jane did the exercise more quickly than John. يبقى جين قامت بالتدريب أكثر أو حلت التمرين بسرعة أكثر من جون. يبقى هنا more quickly than. طبعا اعتبرت quickly صفة أو ظرف طويل المقطع فجبت قبله more وبعده than. أو إن أنا أجيبها بقى صفة as John didn't do the exercise as quickly as Jan. يبقى جون لم يقوم بالتدريب بسرعة مثل جان. يبقى هنا ممكن الظروف نستخدمها زي الصفات. أجيبها مقارنة بين اتنين أحط لها er وبعدها than. ولو صفة طويلة المقطع أجيب أو ظرف طويل المقطع أجيب قبله more وبعده than. وبرضه استخدمها بas ظرف as زي ما كان as صفة as للتساوي هتبقى as ظرف as برضه للتساوي. وشكرا لحضراتكم.